عين بساعتي وعالساعة بس أسأل. مو قد الزعل، هسه أنا ليش أزعل؟ بلساني قلتها انتهت الله وياك، عساني لا قلتها وعسى لساني انشل. شا هي سوالف واقدر بلياه، موتني البعد شوفوا لي صورة حل. اكتب له رسالة شلون خاف انذل، وخاف يقول راح ورجع يتوسل. كابوس القلق ماخذنا عرض بطول، شو ما متصل شو قطع شو طول. يسلب راحته وعافيته مني يغيب، لأن بس الله يدري بداخلش محتل. صفيت بلا سبب أتعصب على الناس، والنفسية تتعب والوجه يذبل. ساعة ألبس هدوم وأطلع من البيت، يم عتبة الباب ورايي يتبدل. وأرجع وين أروح ويا طريق أمشي، أنا بدون ضايع كل شي ما أندل. وبطران اللي يقول اصبر شوية وشوف، اسكت عمد اسكت خاف ما تقبل. اهن يومين مرة نكبرن سنين، بعد يومين تلقى جنازة تتغسل. وافكر بالفرق من كان يقسي وياي، احسبها حرص وابلعها واتحمل. ادور له عذر واللي يحب يلقى اعذار، وما يرفض الناس الطيبة تتدخل. بس الما يسامح هذا اصلا كان امنيته يقول لك روح بس يخجل. بعد ما ظل كلام اللي ينحكي واحكيه، ودوا له القصيدة واللي يحب.